شكرا للأستاذ فؤاد ماضيق، شكرا على تبرعك السخي. آمنين تبرعا أكثر وأكثر من أجل هذا البناء كي نلتقي به دوما وبشكل مستمر. شاعرتنا من الأرض المحتلة، شاعرتنا من نابلس ورام الله، الشاعرة زينب عبد السلام حبش. كاتبة وفنانة وشاعرة لها العديد من الكتب الأدبية وأدب المقاومة، ستلقي قصيدة مهداة إلى أخيها الشهيد المهندس أحمد حبش الذي استشهد في مثل هذا اليوم 14 من تموز عام 1971 بعد معركة الفتوحية استمرت ساعات قرب قرية سرطبة غرب نهر الأردن مع مجموعة من أفراد المقاومة. ستلقي لنا عددا من القصائد بالإضافة إلى قصيدة رثاء أخيها الشهيد أحمد حبش، فلتتفضل. فيها قصيدة بعنوان الأشب القاتل. لا أريد أن أطيل عليكم، سأقرأ مقطعا قصيرا جدا من هذه القصيدة. أقول فيها: أحبها مزارع وبيارات، وأنا لم أشاهد البيارات ولا المزارع، كل هذا سمعته من أمي وأبي. أحبها مزارع وبيارات، أحبها شوارع ضيقة عتيقة، أحبها مجدا وتاريخا وقصصا عريقة، قصائدا أحبها، قصائدا أحبها وزفة ودبكة وألف ألف ضحكة. هدية للجنة بالنسبة لي. القصيدة الأولى إلى روح أخي الشهيد أحمد. يا أحمد الشجاع، يا باقة الشقيق والنعناع تسخل في ابتسامات البنفسج وتغوص مثل الرمح بين الرمش والرمش المسيل، تتقارب الأقدار أحلامي وينفرط الضباب ويصير قلبي مصنع مثل. يا أحمد الدجني، يا أحمد الدجني، يا العيناك أغنيتان من خمر وسكر، تترنح الأشواق تغرق عند قاصرة الوطن وتشد قامتها الزنادق تذرف الثلج المعطر. ها أنت تخطر كالنسيم على روابين الجميلة وتحط مثل شقائق النعمان في قلب الخميلة، وتظل مثل البرق تلمع في مآقيل الكبيرة. يا أحمد الفضي، يا أحمد الفضي، يا لون أغنية النقية، يا دموع الكبرياء، يا واحة الذكرى الحميمة في ابتسامة والدي، يا شامة في وجنة التاريخ، يا قمرا تألق في المنار. يا أحمد العربي، يا أحمد العربي، يا عبق النهار،
يا مهجة البرق الذي خطف ابتسامات المحار، خلعت عباءتها السماء وعانقت عينيك في وقت النهار. نسجتك أحلامي حريرا من رموش العاصفة، وروتك بالورد المعتق أغنيات الراعفة. يا فارسا شد العنان لمهرة الغسق المقدس في القلوب الواجهة. يا أحمد التوريد، يا غيمة شربت مجامعها وراحت تمسح الأحزان عن وجه القمر. يا أحمد الثوري، يا وطنا تلفع بالطهار. يا أحمد الحبشي، يا فينيق هذا العصر يصعد للسماء ويعانق العنقاء ويعانق العنقاء يلفن ثغرها صبحا مساء. القصيدة الثانية بعنوان أحلام فلسطينية. هذه القصيدة شطبت عدة مرات من قبل الرقيب الإسرائيلي، وأخيرا نشر في مجلة البيان الأدبي بعد فترة. أحلام فلسطينية، كما يلتحم القضاء بالقدر، كما تذوب التربة السمراء حين تلثم المطر، كما تغيب النجمة الشقراء حين يضحك القمر، أذوب فيك، أذيب في عيني، أصير شريانا في قلبك الكبير يا وطن. يا غنوة، يا غنوة تعزفها السماء وترقص الطيور وتفرح الأشجار والزهور، ويرقد الأطفال في قرون اللوز والزيتون وتهلس العيون بالعيون. أحلم، أحلم لو يا وطني تصير عشا جميل يغلو إليه كل بلبل مهاجر من شعبك الأصيل. أحلم، أحلم لو أصير سنبلة خضراء وقطرة من ماء وقبضة من التراب. أحلم لو يا وطني تصير موطني إلى الأزل، ولو أصير وردة حمراء تفرش درب القادمين بالحب والأمل، هي تفرش درب العائدين بالحب والأمل. أحلم لو أصير قنبلة تفجر الضياء، أحلم لو أصير قنبلة تفجر الضياء وتزرع الحنان والفرح في كل قرية وكل دار، في عالم لا يعرف الشقاء والحقد والدمار. أحلم لو يا وطني أصير عودا من الثقاب يلثم كل شمعة مرفوعة الجبين، تحلم أن تشدو لمولد جديد لعالم يعانق السحاب فيغرق التراب بالأعشاب. أحلم لو أصير فراشة تلون الحقول تضحك للضياء تقبل الأزهار في الصباح والمساء وتغدق العطاء.
تبسم للأطفال وترسم التاريخ للأجيال. أحلم لو تصير الكرة الأرضية أغنية شعبية نطلقها الصغار والكبار في رحلة الحياة، في الأعراس، في الأفراح، في الأعياد، وفي مواسم الجمال والحصاد. أحلم لو يا وطني، أحلم لو يا وطني تصير أغنية تعزفها السماء للأرض، للبشر، لكل ما في الكون من حياة، فتصدق الأحلام ويغرق الظلام في الظلام، ويفرح القمر ويلعب الأطفال في كروم اللوز والزيتون، وتضحك العيون في العيون. قصيدة الأخيرة بعنوان وطني تقاتل أنت وحدك، وهي تعد بجدارة قصيدة الانتفاضة الأولى، وكلكم تذكرونها أو تشاهدون على التلفزيون. وطني تقاتل أنت وحدك، وطني سياجي أنت، فيك أحاصر المحتل، أرفضه وأشنط حلمه الأزلية، حلمه الفاشية أشنطه بتغريد البلاغ. وطني تقاتل أنت وحدك، وطني تقاتل أنت وحدك، أنت وحدك بالحجارة، وطني بكفك تقذف المقلاع في عين الحضارة. وطني رأيتك في حقيبة طفلة حجرة، رأيتك في مدارسنا، رأيتك في معاهدنا، رأيتك في مساجدنا، رأيتك في كنائسنا. رأيتك في أزقتنا، رأيتك في الشوارع خنجرا ضجرا، وفي قلب المخيم تلثم القمر. وطني خذني إلى كفيك سنبلة تغرد الصباح، خذني إلى جفنيك كفا تمسح الحزن المعتق، خذني إليك ضمادة تخفي الجراح، خذني ابتسامة طفلة تروي حكاية حبنا بدم تدفق. وطني تصير فراشة فأركض خلفها بين الضيوف، وتصير يا وطني شعاعا تختفي فيه النجوم، وتصير بين مفارق التاريخ أغنية يغنيها الصنوبر للبلاد، وتصير تلميذا مطارد سلة الغربان يقتحم القنابل آه من الحب الذي لولاك يا وطني، لولاك يا وطني، لولاك ما كنا بلا شيء. الذي لولاك يا وطني لما كنا نطارد جيشهم عبر الرصاص، لولاك يا وطني لما كنا حملنا في الأكف دماءنا، ولما حملنا لولاك يا وطني كان من الحب الذي لولاك يا وطني لما كنا نطارد جيشهم عبر الرصاص، لولاك يا وطني لما كنا حملنا في الأكف دماءنا، ولما حملنا في القلوب جراحنا، ولما منعنا الدمع أن يجري على وجهنا. يا أيها الوطن المسافر في أنامينا وفي أحلامنا وبين رموش أعيننا وفي طيات ذاكرة تخبرها شدائدنا، إلى أين المفر منك إلي، منك إلي،
ملجا الي. يا موطني لا وقت عندي لكلامي، لا وقت عندي لكلامي فقد سواري. كل القيود كبرتها، كل القيود كبرتها حتى القلائد والخواتم، خذها وهاتي بها الخصام. يا ايها الوطن الحبيب اثنع ثيابك وانفض الحزن المعششه في جداولك الصغيره. يا ايها الوطن الحبيب اضرب بفأسك، اضرب بفأسك ينبجت مليون ينبوع من الدم والقرنفل، واخمس بكفك واطحن الجرعى وهاتي الفيئة في عز الظهيرة. يا ايها الوطن المقدس، يا ايها الوطن المقدس لا تقل لي اخوه، لا تقل لي اخوه، الله واحد والحب واحد والموت واحد، وأراك يا وطني المقدس واحدا كالله.